وخدام المخزن، لكن جماهير الموظفين والمناضلين أبوا إلا أن يحضروا في هذه المسيرة. بلات.